بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نحاول نقدم لكم لوفر ديال لا بواط ا ميرفي اللي كاينه في المقرر ديال السنه الاولى بكالوريا اللي كتقترح في الامتحان الجهوي في ماده اللغه الفرنسيه. بطبيعه الحال اغلبيه الشعب عندهم نفس الامتحان. الجديد هو انه غادي تعطيو 3 المواضيع، وبطبيعه الحال انه ممكن لكل تلميذ يختار المؤلف اللي خدم عليه مزيان. اذا بطبيعه الحال غادي نمشيو في هذا الاطار، غادي نحاولوا نعطيو واحد لو ريزومي على هذا لوفر، يعني واحد الملخص. هذا الملخص هذا بغينا يكون سامبل. بطبيعه الحال غادي نحاولوا نتفاداو حنا هذوك لي ريزومي ديال اننا كناخذوا تكست ونبقاو نقراو، وغادي نحاول نعطي لكم من خلال نقاط. علاش هاد الطريقه هذه كتسهل عليا حتى الترتيب ديال الاحداث اللي تيكون عندي في هذا المؤلف، في هذا لوفر هذا، باش يسهل عليا حتى من بعد الا بغيت ندير لي سيتوياسيون دو باساج، حتى الا بغيت نخدم على لي شابيتر غادي يسهل عليا نحدد هذاك لو شيما نيغاتيف. للاشاره هذا لو شيما نيغاتيف غادي نهضروا عليه مزيان في واحد الفيديو مقبل ان شاء الله، باش يسهل عليكم لا سيتوياسيون دو باساج وحتى الفهم ديال الاحداث ديال هذا النص. اذا غادي نبداو باول نقطه اللي ممكن نهضروا عليها. فكنعرفوا حنا هذا لو ناراتور اللي هو سيدي محمد، اول حاجه بدا بها هو انه بدا اون راكونطون لي سوفونير دونفونس افاس، يعني انه شنو بدا تيعاود ليا الذكريات ديالو ديال الطفوله في مدينه فاس. ثم من بعدها بدات ليفوكاسيون ديال لا سوليتود ديال هاد سيدي محمد، بمعنى انه بدا كيعطيني لا سوليتود من الوحده. اذا هنا كنهضروا على لو تيم تاع لا سوليتود. اذا هاد لو تيم فهو تداول بزاف سيدي محمد في هاد لونفونس ديالو، بالاضافه الى انه هضر لنا على لا في دار الشوافه. يعني كنهضروا انه هو عارف سورتو في هاد لا في في هاد دار الشوافه كانوا فيها دي لوكاتير. لي لوكاتير هما دوك المستاجرين، الناس اللي كانوا كارين في دار الشوافه. اذا تيوصف ليا الاجواء اللي كانوا عندنا في هاد المكان، في هاد الدار هادي، وكيفاش كانوا عايشين. وبطبيعه الحال من بعد حاول انه يعطيني لي ديفيرونت ريلاسيون ما بين الناس، سورتو في لي زابيتود، يعني في العادات، في لي بروبليم كوتيديان اللي كانوا عايشين مع بعضياتهم، في دي زيكسبيريونس. من بين هاد لي زيكسبيريونس ديالو اللي هضر لينا عليهم هو ليكسبيريونس ديالو في الحمام المغربي اللي شار ليه هو لو بان مور. الوغ هاد لو بان مور هو داك الحمام التقليدي، بالاضافه الى مجموعه من الاحداث المهمه اللي كتعلق ليا بالمسيد اللي هو الحضار اللي كنعرفوه بطبيعه الحال، والحياه ديالو اللي دوزها مع الفقيه في هاد المسيد. اذا غير هو خصنا نعرف واحد القضيه اللي شار ليها سيدي محمد في هاد لو رومون، وانه مالغري هاد لا سوليتود اللي كان عايش فيها، الا ان هاد لا في ديالو كانت ترونكيل بفضل غراس ا سا مامون لاله زبيده اي سون بير المعلم عبد السلام. اذا لا في ديالو كانت ترونكيل بفضل الحياه ديالو، قرب الام ديالو، قرب الاب ديالو. الوغ سا في ترونكيل افيك سا مامون لاله زبيده اي سون بير معلم عبد السلام. هنا on ne peut pas oublier واحد ليليمون اللي هو تري امبورطون وبه تسمى لينا هاد لوفر اللي هو لا بواط ا ميرفي. الوغ هنايا حاول انه يبين ليا لا ريلاسيون افيك سا بواط ا ميرفي. اذا كيفاش هاد العلاقه ديالو مع هاد لا بواط ا ميرفي، بحيث انه كانت هاد لا بواط ا ميرفي شنو هو الدور ديالها؟ كانت كتسمح ليه انه il lui permet de s'évader علاش على لو موند كله، هو بمعنى انه كان تيبتعد ليا على العالم ديال اللي داير به. يعني فين ما كنحس بواحد الوحده كان تيمشي لهاد لا بواط ا ميرفي كتسرح به، صافي كيولي عنده عالم ديالو، كيولي ان غيفور، كيولي واحد الانسان اللي هو كل تيعرف شنو بغا، يعني ترونكيل سوليتير، يعني بزاف ديال الامور غراس لهاد لا بواط ا ميرفي. اذا هنا من جا هاد الاهميه ديال هاد لا بواط. اذا حاجه اخرى
هو انه هنا غادي نهضروا على واحد ليليمون اللي بدل ليا الاحداث ديال هاد الحياه ديالو. شنو هو هاد ليليمون؟ كنسميوه ان ليليمون بيرتورباتور. كيف ما قلنا في الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نشيروا لهاد ليليمون بيرتورباتور وشنو هو لو رول ديالو في لو شيما ناراتيف ديال واحد ان تكست ناراتيف يعني اون جينيرال. الوغ شنو هو هاد ليليمون بيرتورباتور؟ هو انه son père quitte la famille à cause des problèmes au souk. حنا كنعرفوا بان الاب ديالو كان خدام في السوق. الوغ il a perdu داك لو كابيتال. كان شنو لو كابيتال؟ هو داك راس المال ديالو في السوق. الوغ يعني بطبيعه الحال كنعرفوا كاي واحد فاش كيفقد المهنه ديالو ولا كيفقد راس المال ديالو في السوق الوغ غادي يفقد المهنه ديالو. هنا هاد الحدث اشنو غادي يدير؟ غادي يخلي لو بير ديالو انه يخلي لا فامي il va quitter اللي من خلالها غادي يولي اش هو سيدي محمد avec sa mère ils vont commencer à visiter des mausolées. شنو هما لي موزولي؟ هما الاضرحه. علاش غادي يمشيو لهاد لي موزولي؟ سي pour demander au saint يعني باش يمشيو يطلبوا من دوك الاولياء اللي تكونوا في الاضرحه المهم على حسب المعتقدات اللي غادي يطلبوا منهم انهم يرجعوا لهم pour retourner sans leur père يعني باش يرجعوا لهم الاب ديالهم سان اي صوف. الوغ هنا غادي يجينا في الاخر من بعد هاد الاحداث اللي داروا هنا غادي يجينا الحدث اللي هو قبل الاخر اللي هو لو روتور دو بير دون ان موا يعني من بعد واحد الشهر من الغياب ديالو لو روتور ديالو انه رجع. وبيان سور يعني فاش غادي يرجع غادي يكونوا معاه بليزيور ايفينمون يعني غادي يفرحوا به لي فوازان غادي يفرحوا به بزاف ديال الامور. اذا هنا في الاخر غادي نلقاو ان هاد لو ناراتور روتورن ا سا في دان ريفور اون كومبانيون سا بواط ا ميرفي يعني في الاخر غادي يرجع انه كوكوا سوليتير ريفور. بيان سور غادي يرجع لعاوتاني لا بواط ا ميرفي ديالو وبطبيعه الحال بدوك الاحلام افيك سي ريف اللي كان عنده. الوغ اون جينيرال هادو هما الاحداث اللي كانوا عندنا في هاد لوفر. يعني شنو هما الاحداث؟ هو انه غادي يعاود لي على لا في ديالو فاس ديال لونفونس. من بعد غادي يهضر لي على كيفاش كان الناس اللي كانوا ساكنين في دار الشوافه العلاقه ديال معاهم العلاقه اللي كانت ما بيناتهم العادات المشاكل اليوميه التجارب فين كان مثلا بحال مثلا علاقته في المسجد مع الفقيه عاد من بعد علاقته مع لا بواط ا ميرفي. من بعد غادي نشوفوا ان هادشي كله هو كان بالفضل ديال الحياه ديالو مع الام ديالو مع الاب ديالو. وفي الاخر لقينا انه المشكل اللي طرا هو ان الاب ديالو فقد داك لو كابيتال ديالو في الخدمه اللي خلاه يخرج يكيت لا فامي. ومن بعد غادي يجيو هو والام ديالو غادي يمشيو يبداو تيدعيو الاضرحه والاولياء داكشي باش يرجعوا. ما رجع بطبيعه الحال غادي ترجع للحياه ديالو كيف ما كانت بالعلاقه ديالها مع لا بواط ا ميرفي ديالو. فوالا. الوغ هنا من بعد ما تعرفنا على هاد لو ريزومي اللي هو هاد الملخص العام غادي ننتقلوا لواحد ليليمون اللي هو لو رومون. الوغ هذا مهم جدا عندنا بزاف فاش في لي كيستيون اللي كيتعطيونا في الامتحان الجهوي. دائما فاش غادي نحددوا هاد لوفر غادي تعطيو لينا بزاف ديال لي زانفورماسيون اللي هما بحال لو تيتر شنو هي لا دات ديكريتور لا دات دو باريسيون لا بوبليكاسيون لو سيكل لوتور لا دات نيسونس اي ديسي دو جونر ليتيرير. الوغ انا خاصني نكون عارف ماشي غير على لا بواط ا ميرفي ولكن على كلشي فهمنا. الوغ بحال مثلا لو تيتر فوالا. الوغ هذا راه لو تيتر من الاول غادي نبيه هو لا بواط ا ميرفي. لا دات ديكريتور انا نفرقوا الله يجزيكم بخير ما بين لا دات ديكريتور يعني تاريخ الكتابه مع تاريخ النشر. تاريخ الكتابه كان هو 1952. تاريخ النشر اذا هو كتبها في 52 بقى عامين عاد باش نشرها في 1954. اما يعطينا لا دات دو باريسيون اما لا بوبليكاسيون راه بحال او يقدر يعطي لي لو سيكل ديال لا باريسيون ولا ديكريتور ولا دو بوبليكاسيون. لو سيكل هو القرن. هنا هاد 1900 سواء 1952 ولا 54 راه كلهم داخلين ليا فاش في القرن العشرين في لو 20 سيكل. بيان سور لوتور ديال هذا الرومون راه هو احمد السفريوي. هادو خصنا نكونوا عارفينهم كيفاش كيتكتبوا كلشي. لا دات نيسونس
ما ندخلوش في دوك المتاهات ديال بزاف. يقدر يطلب مني عاوتاني بعد لي غومون اللي كتب هاد احمد الصفريوي مزيان، ولكن من بين الامور العامه اللي خاصني نكون عارفها هو امتى تولد، لا دات نيسونس اللي هي 1915، وبيان لا دات دو ديسي اللي هو 2004. وبيان سور هادي الامر اللي خاصو يكون عندي مضبوط هو لو جونغ ليتيرير. هذا معروف سي ان رومان اوتوبيوغرافيك. الاوتوبيوغرافي هي السيره الذاتيه، اذا تيعطينا هنايا داك لوتور واحد السيره الذاتيه كون كوا انه لو ريسي ديالها تيكون ديما في لا بروميير بيرسون، يعني تنهضر على جو. هنا تيكون لو ناراتور هو نفسه لو بيرسوناج ديستانكت دو لوتور، يعني هنايا كنهضروا على اون اوتوبيوغرافي سيره ذاتيه. اذا كخلاصه غادي نحاولوا نحددوا هاد العناصر نضبطوهم ان شاء الله، وباقي لنا موعد في الفيديو المقبل غادي نهضروا فيه على لي شابيتر، غادي نهضروا فيه على الشيما ناراتيف باش نفهموا اكثر هاد لو رومون. وشكرا على حسن انتباهكم، ميرسي يا بيانتو.